قلعة عظيمة تشهد على آلاف السنين من التاريخ، صامدة رغم الحروب والزلازل. فيديو اليوم يا جماعة رح ناخذكم بجولة بوحدة من أكبر القلاع في العالم، قلعة حلب. مدينة حلب ترتفع واحدة من أقدم القلاع في العالم، قلعة حلب، الصخرة التي شهدت آلاف السنين من الحروب والممالك وبقيت ثابتة لأنها تحرس المدينة منذ الأزل. كانت القلعة يومها درع حلب ومركز حكمها ورمز لهيبتها، وعلى القمة تنتشر القصور، قاعة العرش المملوكية، المسجد الصغير، الحمامات، الصهاريج والمخازن تحت الأرض. هنا كان يعيش الملوك والجنود والناس الذين حموا المدينة. كل حجر في هذا المكان يحمل قصة، وكل زاوية فيها بصمة حضارة مرت بنا. على الأسواق ترى المدينة القديمة بكاملها، الأزقة، الأسواق والمآذن، كأن القلعة تطل على ماضيها بكل فخر. ورغم الزلازل والغزوات والحروب الحديثة، بقيت القلعة صامدة تروي تاريخ مدينة لا تموت. اليوم تقف قلعة حلب شامخة كما كانت بعد عمليات ترميم متواصلة كما نرى نصور. في العصور الإسلامية بلغت القلعة ذروتها مجدها، خاصة في عهد نور زنكي وصلاح الدين، حين أصبحت مركزا عسكريا ضخما يحمي المدينة من الغزاة. أقيمت فيها الأبراج العالية وأبواب محصنة بآليات معقدة، وخندق واسع كان يملأ بالماء اللي واقفين فيه هلأ. هذا اسمه الخندق الواسع الذي كان يملأ بالماء يملأ. لم تكن القلعة مجرد حصن للحرب، بل مدينة صغيرة مكتملة داخل الأسوار، مسجد وقصور وآبار ومخازن للحبوب والمؤن تكفي لأشهر من الحصار. يصفها المؤرخ ياقوت الحموي بقوله: ما رأيت قلعة أحسن من قلعة حلب، ولا أعجب بناء منها. كلماته تلك تختصر ما يشعر به كل من يقف أمام هذا البناء المهم. لكن القلعة مثل المدينة نفسها عرفت فترات من الدمار. الزلزال الكبير عام 1822 دمر أجزاء واسعة منها، وتتابعت الزلازل والحروب بعدها، ومع ذلك كانت تعود في كل مرة لتقف من جديد. مثل ما اننا شايفين في هذا الفيديو، قاعدين عم نحكي نص بيروي تاريخ مكان عمره أكثر من 4000 سنة. هذا هو المكان اللي شهد العديد من الغزوات والحروب القديمة. وكل ما مر على المدينة بالبحار، هنا بين حجاراتها القديمة تختبئ قصص حضارات تعاقبت وتركت أثرها في كل زاوية من زواياها. يعتقد أن القلعة أقيمت فوق تل يستخدم كمعبد للإله حدب إله العواصف عند الحيثيين قبل أكثر من 4000 عام. ومع مرور القرون تحول المعبد إلى حصن، ثم إلى قلعة حربية، فإلى رمز للمدينة بأكملها.
مسجد قلعة حلب الكبير أحد معالم قلعة حلب الهامة، وعلى الرغم من أن معظم المنشآت المشاهدة في القلعة قد بنيت في الفترة الأيوبية القرنين الاثنى عشر والثالث عشر للميلاد، لأنها تضم شواهد تعود لمختلف الفترات التاريخية. ومن هذه المعالم ما يسمى المسجد الكبير أو المسجد الفوقاني. في باحة المسجد من الجهة الشمالية توجد مجموعة من الغرف الصغيرة والمبنية على نسق واحد، ولهذه الغرف رواق يستند إلى دعائم ضخمة. وفي كل الجدار الشمالي لكل غرفة، الذي هو بمثابة سور القلعة الشمالي، قوة واحدة لرمي السهام من الجهة التي تطل على سفح التل الشمالي. وفي العصر الحديث تعرضت القلعة لأضرار جسيمة خلال الحرب في سوريا، لكنها ما زالت صامدة. أعمال الترميم مستمرة تحاول أن تحفظ ما تبقى من ذاكرة عمرها آلاف السنين. ورغم كل ما مرت به، تبقى القلعة اليوم رمزا لحلب القديمة ورمزا للمدينة التي لا تنكسر.